اما بخارا به پیشنهاد که بیکو آگاهی نخستنه هبه رو خود در پرسیار ببینه به تحمل من نیده که یریشی سر و کاتی برو اجوی داری بیدل ببینم راد به دشو باجر جبر که لباجر لترکیه جنه که کرد جانی به دجمن زوزو ناکه ناچه ناستانی جنا پرسه راد به خلافت خواهد بگه جنه که کرد جانیه راد به دشه روژا کرد وی داری تورن هیه عسکری ترک همه کم دبن دشم وسا بشكل خاص بقى دجانية دشنا ويجروب عسكر ده بس نقدر تعبنا دجمن حيانا ودمر سي لاشكر تين كشتن دجمن حيانا بحثوا يشالكي لك جبر ترس وخوف ضياع واكرن انا هذا ام بينشش كسبن ام زوري كاربن سي عسكري بكشن اما هذا زينا مثلا بفكره دبي يرو كومونا عسكره هي تورنوان هي اسكار بچم شالكي بكم پشتی کود چالکی دیگه شونده هر دری بلند بده به تشکیل آخوجی هاتیه چالکی کلیه وسابق بيد حسن. نهاية الدراسة الثانوية في مدرسة حيدر باشا المهنية الصحية توظفت في مشفى براجيك الحكومي بمدينة أورفا، وعندما نجحت في الامتحانات القبول في كلية التربية والتعليم في جامعة إينونو في مدينة مالاتيا عام 1990 نقلت وظيفتي إلى مشفى مالاتيا الحكومي قسم التصوير والأشعة السينية، وأكملت دراستي لأتخرج من قسم التوجيه والإرشاد النفسي. وتزوجت من زميلي في الدراسة الجامعية. تطور اهتمامي بالفكر اليساري والقضية الكردية أثناء دراستي الثانوية بشكل واضح. لم تكن هناك طليعة أمامنا في النضال الجامعة، بالإضافة إلى المشاكل الاقتصادية التي كانت تعاني منها عائلتي، وهذا ما أخر لدي حسم الأمر والوضوح الفكري لدي. بدأت بالنشاطات التنظيمية بين أبناء الشعب الكردي في مدينة أضن التركية عام 1994. وقعت أسيرة بيد العدو التركي عندما كنت أناضل عام 1995، وعند إطلاق سراحي التحقت مع زوجي بصفوف الجيريلا في مدينة ديرسيم، فتلقينا دورة تدريبية في إحدى معسكرات حزب العمال الكردستاني PKK في مدينة ديرسيم عام 1995. لكن زوجي ذهب بعد التدريب إلى مدينة أضنا ليناضل هناك، فاعتقلته قوات مكافحة الإرهاب التركية في نفس العام بعد اشتباكات أدى إلى إصابته بجروح. خلال فترة بقائي بين قوات الجيريلا في مدينة ديرسيم تمكنت التعرف على شخصيتي واستطعت صقلها بنحو ملحوظ، بحيث حسنت كثير من التناقضات التي كانت عالقة في ذهني على الصعيد الشخصي والقومي والوطني. وبقي شعبنا متأخرا عن مواكبة شعوب المنطقة والعالم، وبقي تطوره الاجتماعي بدائيا. لقد انتفض كثيرا من أجل نيل حريته، لكنه تعرض كل مرة للسحق والقمع الدمويين، أما لافتقاره إلى قيادة ناجحة أو بسبب الخيانة الداخلية أو انعدام التنظيم بين صفوفه. كما مارست القوى الحاكمة سياسة فرق تسد على شعبنا بأسوأ أشكالها، من خلال دمجها بأساليب الحرب الخاصة والحرب النفسية الشاملة، وبذلك فرضت الموت الأبيض على شعبنا في الإبادة والإنكار. بالتالي فقد تلازمت الخيانة والمقاومة على الدوام. وكما يقول الشاعر الكردي العظيم أحمد خاني: لو كنا نملك قيادة سليمة حكيمة لما تحولنا إلى عبيد وخدم عند الغير. إن واقع القيادة المزيفة البعيدة عن الحقيقة الوطنية والمعتمدة أساساً على المصالح الفردية والعائلية والعشائرية هي التي تسببت باستمرار هذا الواقع المرعون لمدة طويلة. وهذا هو الشعب الكردي الذي يخوض أعتى أشكال الحرب من أجل استيراد حرياته المسلوبة، وهكذا باطل نضالنا يمثل الأمل الوحيد للقوى الاشتراكية لكل الشعوب المضطهدة. ويبدو أن انبعاث الشعب الكردي من جديد بعد أن كان قد فقد الآمال بالنهوض ثانية. أولي سرقدي شيفه، خبشتي سرقدي شيفه، طبعا جيران عملي كده. تقول يعني باش سرقان جيران، ده عمل كده صار في نسخة هذا، هي أصل كه
وقت اللي بيجي هاجر جاري من بخاطرها أو جي تيرت من البداية. يعني إجادني مؤامرة سلسلوكتي قلقي لسليفني. إذا أول وقت قلت أول بحث عملية للشبع كل سنة للشبع لنبدأ شبع تنسي بكر سلسلوكتين أو نهضوا يعني بلكي سبق في الدنيا خلق المدينة إذا سلسلوكتي بيت أو عملية بدي بأكان تكاد جيشها تكاد كبارة بلكي أو خسارة من طبعا شقة شخصيات شقة يعني كسر اللي تبي ذيك وكليبو حنجي مالي داري حنجي أشتبه اللي هبقى خسارة اللي تكالب أبا إجا بيت بيجي يكون إجازات مؤامرات بكي أو شغابة نتيجة عملي شيء بيت بكي طبعا عبارة تقادين سرقودين بالجرجر أسخو تقينة تقادين شوية أبا نتيجة فكر فتبا سرقودين خود سرقو تكيني أو تقادين شيء وقال لك هبال هبال بريطان هبال البيان ويا هبال ذكي أركان بشخصياتي وهبال سبب يوجد زندان هبال حد تقادين سرقودين هبال يعني براسيلي هبال زياد حلب يعني أنا كبراسيلي هيك كذا سنة يقولون بالشكل يعني فكر فتبا سرقودين ما تشارك بالشكل عليه تنفيذها لإله يجسد روح المسؤولية أمام التاريخ وأمام شعبي بذلك سأتمكن من القضاء على نقاط ضعفي والتوجه نحو آفاق الحرية الحقيقية وأستطيع تحقيق ذاتي المفقودة وتجسيد رغبة الشعب في الحياة الحرة. إنني أريد أن أفجر نفسي كقنبلة كي أظهر مستوى غضبي وانتقامي من العدو. تغرزينا شباريرو بيرانوي دنما خود هوا پر جنانی زمان حق جنی پرانی زمان بس يجو روم دبينن هين جن راستي شدتي راستي ذهنيتها ذكوريتي حطان هذا دنگ ذهنيتها ذكوري سر جني بلند بك دخوازوه بندز بك سلطويتها فسد مشينه لأنوار زيران بخوندن أخا وقريدان أخا بفكر رومان سر وآخرة وطارستناوي جمافي جنيرة جبرولش أنوار زيران قهاوي بهوالية وقت إنسان كبوده صارت ناو كاري سياسي ده هقاسي بريخسني باد كريدان وأبريانا وقت مثلا بيجي خود تقاندري دا خاص مثلا انتقام جديد